Welcome to Nawal's Crochet Corner. Here you will find patterns, tutorials, and more. Let's create together. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي في قناتي نوالز كروشيه كورنر. اليوم إن شاء الله راح ندير هذا الفيديو القصير للمبتدئات. كاين بزاف مبتدئات ما يعرفوش الأدوات الخاصة بالكروشيه اللي يحتاجوها الكروشيه ونوع الخيط والكروشيه، رقم الكروشيه اللي يبداو به. في هذا الفيديو هذا راح نتكلم على هذه النقاط ونشرح لكم أهم التفاصيل خاصة للمبتدئات. قبل ما نبداو ما تنسيوش تصليوا على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام، ما تنسوش ديروا لي جيم وكذلك بارطاج واشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. نبداو على بركة الله. بالنسبة الأدوات اللي تحتاجها أي حرفية تاع كروشيه هي تقريبا هذه الأدوات هذو. أول حاجة هي الخيط. طبعا الخيط كاين بزاف أنواع، عدة أنواع كما هكذا. كاين أكريليك، خيط الصوف، كاين خيط القطن كما هذا، كاين هذا المكرامي، كاين مكرامي هذا كورتون مكرامي، وكاين هذا الخيط هذا الجزائري 100%، يسميوه خيط الفيسال. هاهو. طبعا كل خيط عنده استعمالاته الخاصة. هذه أول حاجة. الكروشيه هاهو عندنا السنارة أو الكروشيه. طبعا كاين بزاف أنواع، عدة أنواع كما هكذا. عندنا الحديدية أو الألومنيوم كما هكذا، وعندنا كما هذه تاع السيليكون أنواع، وكاينة كما هذه الخشبية كما هكذا. عندنا طبعا المقص كما هكا، مقص عادي ولا كوب فيل كما هكذا. عندنا إبر التنظيف، كاين منها البلاستيكية كما هذه، وكاين الحديدية نستعملوها باش ننظفو الخيط كي نكملو الخدمة تاعنا. عندنا لي ماركور أو العلامات، فيها عدة أنواع، كاين كما هذه، كاين هذو، كاين هذا كما هذا. هذو نستعملوهم باش نعلمو العمل تاعنا في البداية، خاصة باش ما تروحلناش الغرزة، أو ساعات كي نحدو أماكن مخصصة، عدد من الغرز ولا المنتصف نتاع حاجة حقيبة ولا حاجة. طبعا ثاني عندنا المتر أو الشريط المتري باش نقيسو به الحوايج تاعنا اللي نخدموهم. هذو هما تقريبا الأدوات الضرورية اللي نحتاجوهم. بالنسبة للمبتدئات اللي حابة تبدأ تتعلم الكروشيه، تقدروا تشريو عادي حوايج بسيطة كما هذا المتر. هذا كاين متر عادي ما فيهش هذا النيلو، هذا بلاستيك. تشريو هذا الكوب فيل علي ماركر، هذو ماهمش غاليين بزاف، 5 تبالي ب1000 فرنك كله. الإبر، وتشريو كروشيه. هما من بين هاد الأنواع كاين هذا النوع، هذا ماهوش غالي بزاف، هذا تلقاوش غالي بزاف. والخيط طبعا من الأحسن تستعملوا إذا حبيتوا خيط رخيص، كاين هذا فيل بيبي تستعملوا معاه إبرة رقم 3 أو 3.5، أو هو رقيق شوية بصح من الأحسن تشريو هذا الخيط. هذا خيط خشين شوية متوسط السمك، يونيفيل. هذا خيط تونسي، وكاين الجزائري يسميوه لاغروس، نفس الشيء كما هو بعد.
تستعملوا معاه كروشيه رقم 4 ولا 4.5 حتى 5. من الأحسن كي تشريو خيط تشريوه لون فاتح كيما هكذا باش تبان لكم الخدمة تاعكم، ما تشريوش لون غامق. اللون الغامق شوية صعيب للخدمة. وطبعا تبداو بأساسيات الكروشيه. أساسيات الكروشيه راني مدايرة حاطة دروس هنايا في القناة تاعي، تبدأ من الصفر، من عقدة البداية، السلسلة والغرز الأساسية وغير ذلك. تبعوا الفيديوهات إن شاء الله، وإن شاء الله تنجحوا فيها وتواصلوا ديروا مشاريعكم الخاصة. هذا هو فيديو اليوم، إن شاء الله يكون مفهوم وبسيط خاصة على المبتدئات. إذا كاش ما عندكم سؤال، أي سؤال حول هذا حول الكروشيه بصفة عامة، تفضلوا في التعليقات. ما تنسوش ديروا لي جيم وكذلك بارتاج واشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد وتصلكم الدروس القادمة إن شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.